السلام عليكم ومرحبا بكم في هاد la vidéo القصيرة اللي بغيت ن partager فيها معكم هاد les pendentifs اللي هما بالنقره ومشلين بالذهب. كنت commandيتهم من عند الاخ رضا اللي هو صنايعي وحريفي في المجال ديال الحيلي. كنت déjà commandيت من عنده اول مرة داك العام، commandيت خامسات وهاد المثلث ديال الامازيغ اللي هما من les designs اللي كيعجبوني، وكنت درت في الخضر والاحمر و juste هاد les deux couleurs. Mais après لاحظت ان الناس كيعجبهم اكثر اللون الاسود واللون الاخضر، داكشي علاش هاد المرة commandيت في هاد les deux couleurs و commandيت juste هاد المثلث. Alors بغيت ن partagerهم معكم وتشوفوهم قبل ما نقادهم بالعقيق ونوريكم الطريقة بالتفصيل. Alors الاخ رضا اللي يعجبني فيه بزاف انه تقدري تعطيه ال design اللي كيعجبك انتي وتوصفي ليه الموديل اللي بغيتي على ذوقك، يقدر يصايبو لك. Alors هاد الموديل كان من الاختيار ديالي انا اللي قلت ليه يدير لي هذوك les designs في الجناب، وكيدير داكشي بواحد الطريقة احترافية ابتداء من la conception اللي بطريقه زعما متطورة sur l'ordinateur، الصناعة اليدويه. كان partagea معايا les photos ديال مراحل création ديال ال bijou. هنا هادو les designs اللي كنت صايبت داك العام كيفاش جاو بالخضر والحمر، مرة كان marier les deux couleurs، مرة كندير la couleur unie. و d'ailleurs كنت déjà aussi كنت commandيت من عنده des cadeaux pour الوالدة ديالي وحماتي وعجبوهم. يعني دي فكرة زوينة اللي بغا ي commander à distance ولا livraison aussi عنده.